فلاون، مساء الخير عليكم. ان شاء الله la vidéo تاعي تلقاكم بخير وعلى خير، surtout مع هذا ال confinement، ربي يستر برك. voilà، اليوم نروحو طريقه اللحم في الفرن، وقت تخمر ال rôti ديال الكوشه، خدمة وقت تدي كان الكوشة في الغاز، oh pardon، الكسوم سوف الغاز كني على طريقه امي. يا اخي لم تتك normalement تعجبك la recette. ابريد هي غتخدم على طريقتي بالكوش بال four. Donc لهم على المقادير هي خدمة اللوبيا خضراء التصفوره، التصفوره pour accompagner وينيا. نفورو هاد اللوبيا خضراء، نفورو باش نرافق به هذا اللحم. عندي البدنجان نديرو مقلوبة بالروز ب les épices. عندي la courgette، هادي جريوات نديرهم grillés بالنعناع والثوم، normalement كاينه في la chaîne تاعي. الشربه راهي تطيب، شربه فريك normalement كاينه في القناه، كاع عارفين الشربه تاعي. هنا نروحو للحم ال rôti تاعي في ال four. عندي هنا ربع طراف تاع اللحم، على بالكم رانا في ربعه في الدار في بيتي. عندي بصله كبيرة درتها هكذا اجنحه، نص حبه طوماطيش وجوج جوج فصيصات الثوم، laurier راه من تحت، كيف نقولوا الرند، ورقة تاع الرند. le thym ما عنديش، ما عندي. اذا ما عند اذا عندكم ديروا le thym، زعتره. دعيو قبايلي تسعي ربعة يمرسو النكسو ما كاين يعني على حسب الاشخاص شحال يثلن كخام. سعي غير بصل تم قران ديك زمقتا كاين هم تكتوك هذا تم قران ازقد عقيت طوماطيش زمقت الصاب سطوح سكر غاسي سنت في تيسكات الملح في الفلفل كان bien sûr. نكيس خدمت الزيت وزمور نديرو بزيت الزيتون، درت له شوية زيت الزيتون من الفوق، شوية ملح، شوية فلفل كحل. دوكا نديرو papier cuisson مع papier aluminium، نديرو في ال four يطيب. هذه لوبيا خضراء نديرها تفور، هادي نقشرها ونقليها، هادي تاعي نقليها ومن بعد نوليو نشوفو كيفاش نكملو الروتين تاعي. هنا نديرو خبيزات à la dernière minute، قالوا لي الولاد ديري لنا مملحه، donc ندير لكم هكذا ماشي خبيزات، كيما مسيسات بالزيتون والفرماج. ان شاء الله تعجبكم الطريقه. عندي هنا قريب رطل تاع فرينه، عندي boîte yaourt nature هادي نص نصها زيت، عندي شوية سكر، ملح، مع مغرف كبيرة تاع خميره الخبز، ونخلط كلشي بالماء الدافئ. العجينة تاعكم لازم تكون تلصق في اليد. donc كنت تخمر كاد شغل المسايس عملت مقياسين سوزمور بفرماج. ان شاء الله كتعجب la recette. نقلاو دا سعي قريب رطل الفرينه، سعي ال pot يني الياغورت يوث ال yaourt nature هذا نديا، سعي غاز كنيس الزيت، سعي شطوح سكر، شطوح الملح، ثغنجو تمقرانت تمتونت تجمع غاكويث سوامان كي قالك سوامان يحمان ماشي مليح مليح moyen ديال نتيا كان ديال مزغل كان نكتجمع la pâte ولا pâte ولا قتلصق هكايا تدروي غتجي غتاليه ومن بعد تقلا وتدسينا غير تنفورميها. نروحو نوليو من بعد نوليو كي تخمر نوليو نشوفوها كيفاش نشكلوها. كي قليتها درتها هكذا في ال bol، لازم يكون غامق. درت هذه التتبيله بالثوم والخل والنعناع، درتهم فوق. دوك ديرها في الفريجيدير تبرد، لازم تاكل تبرد. la recette كاينه في القناه. هذيك اللوبيا خضراء درتها داخل اللحم طاب، البصل طاب، هذيك تاع ال four طابو. درت هذيك هذيك اللوبيا خضراء طابت، درتها في ال four، درتها في رديتها في la sauce. هادو الخبيزات تاعي شوفوا، la pâte تاني اختمرت. من بعد قسمتها هكذا des boules، خليتهم يرتاحوا باش نحلهم هكذا. ندير الفرماج في الوسط ومن بعد نغلقها هكذا، نغلق هكذا. شوفوا دوكا نكملوها هكذا ومن بعد نغلقوها. تنسكر ذينا تنسكر سملالين ومن بعد تدهن الدفغه كاينه تنسكر زمور سفلى تنسكر نديرو لها البيض مع الزيتون من الفوق ومن بعد نخليوها ترتاحو تاني ومن بعد نديروها يطيبوا. bon دايو داس قبايليت la pâte ني غيميثو ايميثو pardon ايميث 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 خمر هذا نتوليا هي سرسقت كايني قارصقت كاد les boules تفتح باش ترس ومن بعد مسلقت كنبتي سينا كنسكلينا. مسلغت ومن بعد كرا فرماج ثورا السكر بالعا هكايا اسخدم غير ملي اسخدم غير ملالين اسخدم هذا زمور سفلى. la courgette اللي توا غير ثقلا سكر غاس التتبيله هكنيا تيسكرت النعناع الخل تاتقرا غير في الجدار تسو اللوبيا خضرانيه ثوا الريق تاع داخل الكسوم ديك راه الكوشة. ومن بعد نقول نولي مطروزني. شوفوا لي المقلوبة راح للمقطع وين درت الباذنجان هكذا ستفتو في هذا ال moule الصغير. الروز كي طاب قطرته في كسكاس مليح. ومن بعد درت شوية زبدة، شوية ثوم، شوية ملح، شوية فلفل كحل، درتهم فوق النار وحده وحده. ومن بعد زدت عليه شوية معدنوس مع الروز هكذاك. دوك درتو هنا، دوك نديروه في ال four هكذا 5 minutes 5 minutes 6 minutes برك باش يشد روحو. ومن بعد نقلبوه فوق sur l'assiette. ومن بعد نشوفو كاع واش درنا في طبق في الطاولة. tout de suite.